بابا اريد فلوس مال التاكسي حتى اروح للجامعة، عندك؟ والله وليدي ما عندي بس هذا الالف. بابي اريد فلوس حتى اروح لل shopping ويا صديقاتي. تدللين بنيتي، ايش قد يكفيك؟ 4000 دولار. فديت البابي. هاك اصبر دقيقة خاف ما يكفنك، هاك عراقي وياهن. هلو، هاي شنو هاي؟ واللي بجيب الصدر ذن للحلفان لو شنو موقعهن؟